نورت بغداد. مساء الخير الشامي، شلونك؟ كتر خير الله. اول زيارة لك ببغداد؟ نعم، اول زيارة وان شاء الله مش الاخيرة. ان شاء الله. من نزلت من بغداد لحد الان بس شميت هوا بغداد. باكر اذا اشوفك تقول لي شنو انطباعك. والله انا هلا هون عم شم ريحه كثير حلوة على سيره هوا بغداد وريحه بغداد، بعتقد في ريحه عطور كثير حلوة هون. طيب. وقلوبكم واستقبالكم والجو الحلو والطاقة الحلوة هون، يقبرني ربكم. اهلا وسهلا. باكر الافتتاح الرسمي لوكالة هالف مليون، متحمس؟ جدا. اول شيء لاني عم زور بغداد لاول مرة، ثاني شيء لهذا الافتتاح الحلو ولهالوجوه الحلوة. حلو. يقبرني ربك. جمهورك هواي بالعراق، راح نسمعك تغني عراقي، واكثر المطربين العراقيين تغني لهم او تسمع لهم؟ انا صراحة يعني شوي قديم بموضوع، بحب رحمه رياض كثير. زين. اول شيء بحب الياس خضر جدا، طبعا العظيم الياس خضر. حلو، حلو. Sorry، اعذر لي ذاكرتي هلا لانه على السفر. سعدون الجابر طبعا، شوي بحب الطرب العراقي الاصيل. نعم. والجميع يعني، والنعم من اصوات الجميع. باكر تغني باكر عراقي؟ يلا خلينا هلا توصل الفرقة ونجهزه بعيوني. يلا نورنا، اهلا وسهلا حبيبي، بك. الله حبيبي يخليك. نورنا.